طلاب جونيور 5 أهلا بيكم مع ريفيجن 1. النهاردة هنراجع جزء من الدروس اللي أخدناها. هنعمل ريفيجن على يونت 1 وعلى لسن الباراليلوجرام. يلا بينا نبدأ مع بعض. complete the ratio is. هنا الريشيو بيسأل على الديفينيشن بتاعها. هي ايه الريشيو؟ ratio is a method to compare between two quantities from the same unit. هي طريقة بنعمل بيها compare ما بين حاجتين بس بشرط يبقى ليهم نفس الايه؟ نفس اليونت. يبقى what is the meaning of the ratio? The ratio is a method to compare between two quantities or more with the same unit, with the same عكس مين؟ الريت is a ratio between two numbers أو between two quantities of different unit. خلاص؟ يلا بينا نكمل الإجابات. A rhombus is a square. الرhombus عبارة عن square. One of its diagonal is what؟ أولا احنا عارفين إن الرhombus الدياجونال بتاعته أصلا perpendicular. تمام؟ طيب الدياجونال بتاعت الرhombus أصلا perpendicular. علشان تبقى square الدياجونال بتاعت السكوير ايه؟ perpendicular وإيه؟ وإيكوال. يبقى الرhombus عشان يبقى square الدياجونال بتاعته محتاجة تبقى equal. محتاجة تبقى مين؟ equal. خلاص؟ طيب the two diagonals are equal in length in what and what. ال two diagonal equal في ايه وايه؟ ها مين اللي عنده two diagonals equal؟ الريكتانجل ومين كمان؟ والسكوير. يبقى the two diagonal are equal in rectangle and square. rectangle and what? and square. يلا بينا نشوف اللي بعده. The two diagonals are perpendicular in what and التو diagonal بيبقوا perpendicular في مين ومين؟ احنا لسه كنا بنقولها من شوية، بنقول ان التو diagonal بيبقوا perpendicular في السكوير والرمبس، في السكوير وايه؟ والرمبس. الحاجات دي كلها المفروض نبقى حافظينها square and rhombus. تمام؟ The ratio between the diameter and the circumference. The ratio between the diameter and circumference. برضو ده المفروض من الأسئلة اللي احنا نبقى حافظينها، بس تعالوا نجيبها. لو أنا مش حافظ هعمل ايه؟ احنا عايزين الريشيو ما بين الدايمتر والسيركمفرنس. طيب السيركمفرنس ليها تو رولز. ايه هما التو رولز؟ في رول بيقول 2 باي ار وفي رول اسمه باي تايمز دي. هستعمل الباي تايمز دي لان انا هنا في دايمتر، يبقى الريشيو ما بين الدايمتر والسيركمفرنس اللي هو باي تو دي. كنسل دي with دي يفضل 1 2 باي. يبقى الريشيو ما بين الدايمتر والسيركمفرنس 1 2 باي. 1 to ايه؟ باي. طيب لو سألت عن الريشيو ما بين الراديوس والسيركمفرنس، دي الراديوس، يبقى السيركمفرنس نستعمل انه رول اللي هو 2 باي ار. نكنسل الار مع الار فيفضل 1 to 2 باي. سؤال سهل وبسيط جدا. طيب تعالوا نقرا السؤال ده. A rhombus whose diagonal are equal in length. لو انا عندي rhombus، عندي ايه؟ rhombus الدياجونال بتاعته بقت equal. هي اصلا الدياجونال بتاعت الرومبس perpendicular، يعني هي perpendicular وكمان بقت equal. كده الرومبس قلب ايه؟ لسه كنا بنقولها من شويه، يبقى قلب square. صح كده. يلا ناخد examples كمان. The ratio between the perimeter of equilateral triangle and its side. انا عايزه الريشيو ما بين البريمتر والسايد. البريمتر بتاع equilateral triangle، هو equilateral triangle بيبقى السايدز كلها قد بعض، فالبريمتر بتاعه سايد تايمز 3، والريشيو ما بين السايد هنكنسل سايد مع سايد يفضل كام؟ 3 to 1. يبقى الانسر كام؟ 3 to 1. لو انا قلت البريمتر يبقى 3 to 1. طب انا لو قلت سايد to perimeter يبقى 1 to 3. الترتيب مهم جدا. الترتيب مهم ايه؟ جدا. طيب the ratio between the perimeter of a square and its side. برضو perimeter to side. البريمتر بتاع السكوير side times 4 والسايد زي ما هو، cancel s مع s يفضل 4 to what؟
to 1 عشان قلت البريمتر الأول. لو قلت السايد الأول هتبقى 1 to 4 من ضمن الأسئلة السهلة اللي المفروض إن احنا بنبقى حافظينهم. يلا نشوف example كمان. The ratio between the diameter and the circumference دوت اللي احنا لسه حالينه من شوية. خلاص وقلنا الريشيو هتبقى 1 to باي، ده حلنا من شوية، هنقول الريشيو تبقى 1 to باي. If A is twice B، يعني ايه A twice B؟ يعني A equal twice B، صح كده؟ A equal twice B. طيب ال 2 دي كأن الدينومينيتور بتاعها 1، ال A هي ال 2 دي تخص ال A وال B يخصها ال 1. لما أقول A is twice B يعني ال A هي اللي قد ال B مرتين. بطريقة تانية ال A يخصها ال 2 وال B يخصها ال 1. تاني A is twice B معناها إن ال A قد ال B مرتين، يبقى ال A 2 وال B 1، يبقى الريشيو ما بينهم 2 to 1. 2A to 1. A twice B معناها A equal 2 وال B equal 1. طيب هنا 2.5 كيلو جرام 750 جرام. ال 2.5 دي هنعملها، هنحول واحدة منهم. تعالوا نحلها كده. هنقول 2.5 كيلو جرام و 750 جرام، واحد منهم يتغير. احنا قلنا دايما بنغير الكلمة الكبيرة الكيلو جرام، بنعمل تايمز كام؟ تايمز 1000، فهتبقى 2500 to 750 ونعمل لهم simplify. هنعمل divide by 10. divide by كام؟ 10 تبقى 250 to 75. أولها 05 يبقى نعمل divide 5. divide كام؟ 5. divide 5 equal 50. divide 5 equal 15. divide 5 كمان هتبقى equal 10. divide 5 equal 3. يبقى الريشيو الأخيرة 10 to 3. سهل وبسيط. يبقى دايما لما يبقى two numbers عندي الكلمتين مختلفين جنبهم اليونتس بنغير البيج أسهل، ما ينفعش أغير الاتنين. طيب السؤال دوت فيه كتير منكم بيلخبطوا من بيه مع إنه بيحل بطريقة سهلة جدا. إيه هي الطريقة السهلة؟ إحنا عندنا النمبر الأولاني 1 over 5 و 3 over 4 و half. في كذا طريقة. أسهل طريقة أمسك الدينومينيتور اللي تحت دول كلهم أعملهم تايمز. أقول 5 times 4 times 2 equal 40. equal كام؟ 40. النمبر اللي طلع لي دوت هعمله تايمز كل فراكشن، يعني هعمل الفراكشن ده تايمز 40 والفراكشن ده تايمز 40 والفراكشن ده تايمز 40. يبقى هعمل على الكالكوليتر 1 over 5 times 40 و 3 over 5 times 40 و half times 40. بعدين هعمل لهم بقى simplify عادي. هعمل divide 2 يبقى 4 divide 2 15 divide 4 equal 5. مش هينفع اعمل simplest form تاني، فهي دي simplest form. سؤال سهل جدا. يلا بينا نشوف السؤال اللي بعده. if A to B equal كام؟ 2 to 3 and A to C. ده في C كمان بس هنا ما جابش سيرتهم فنسيبها فاضية. ال A to C 1 to 4. ال AC 1 to 4. طيب هنعمل ايه هنا؟ كنا قلناها لما شرحنا الدرس ده وقلنا في واحد منهم اسمه الكينج اللي التو نمبرز بتوعه كاملين، اللي هو ده. مين ده ناقصه اللي فوق ياخد منه الكينج. الكينج هو اللي بيدي كله. لو حد ناقصه حاجة فوق يديله 2، لو حد ناقصه حاجة تحت يديله 1. وبعد كده بنعملهم تايمز، فهنقول 2 times 1 2 3 times 1 3 2 times 4 8 ودي simplest form 2 to 3 to 8. سؤال سهل وبسيط جدا. هو بقى عايز الريشيو ما بين البي والسي بس. البي والسي يبقى 3 to 8. لو في simplest form تاني بنكمل. تمام يلا بينا نشوف اللي بعده. ده لسه حالينه من شوية فده خلاص. تعالوا نحل ده. antecedent of the ratio. لو أنا عندي fraction كده دي ratio، النمبر اللي فوق اسمه ايه؟ antecedent. ايه؟ antecedent. النمبر اللي تحت اسمه ايه؟ consequent. اسمه ايه؟ consequent. يبقى النمبر اللي فوق اسمه antecedent والنمبر اللي تحت اسمه consequent. يبقى الانتيسيدنت هنا مين؟ ال 3. ولو سألتك على الكونسيكونت هيبقى 11. يلا اللي بعده. There are 540 students in the school. ده السم. ده مين؟ السم.
and the number of girls 5 over 7 the number of boys. ده معناه الجيرلز الأول صح؟ وبعدين البويز. الريشيو ما بينهم كام؟ 5 to 7. ال 5 دي بتاعت أول نمبر عشان الجيرلز الأول والبويز هما اللي بيبقوا 7. طيب أنا مدياك السم صح؟ يبقى هنا أكيد في كلمة سم هعمل لهم plus 5 plus 7 12 والنمبر ده يتكتب تحت السم 540. فأنا بعد كده هكتب إيه؟ find the number of girls and boys. فهنجيب ال number of girls. ال girls equal كام؟ 5 times 540 divide 12. 5 times 540 divide 12 وال number of boys equal 7 times 540 divide 12 ونجيب الأنسر بالكالكوليتر وسهلة. يلا بينا نقرا السؤال ده. A rectangle of perimeter 40. The perimeter of rectangle. Perimeter of rectangle يعني ايه؟ يعني length plus width times 2 equal كام؟ equal 40. تمام؟ and the ratio between the length and the width 3 to 2 find length and width. يبقى احنا هنجيب الريشيو ما بين اللينث والwidth والsum عشان في كلمة perimeter. الريشيو ما بينهم 3 to 2. الsum بتاعهم 5. طيب هو تحت ال 5 هل انا هكتب 40؟ لا طبعا مش هينفع اكتب 40. ليه؟ لان ال 40 دي مش السم بتاع اللينث بلس الويدث. هنا لازم يبقى السم بتاع اللينث والويدث. البريمتر بتاع الريكتانجل عباره عن لينث بلس ويدث تايمز ايه؟ 2. فانا مش هينفع اكتبه علشان هو معمول له تايمز 2. يبقى الاول اعمل للبريمتر ديفايد 2 وبعدين استعمله على انه السم. فانا هقول 40 ديفايد 2 الاول يبقى equal 20. يبقى هو ده السم بتاع اللينث والويدث بعد ما شلت منه مين؟ times 2. لأن perimeter of rectangle equal length plus width times 2. فأنا ما ينفعش استعمله غير لما أشيل منه times 2. يلا بينا نحله بقى بالطريقة العادية. هيتحل ازاي السؤال ده؟ هنقول length equal 3 times 20 divide 5 equal 12 والwidth equal 2 times 20 over 5 equal 8. طيب هكتب جنبهم متر ولا سنتيمتر؟ على حسب النمبر اللي عندي. جنبه كلمة سنتيمتر يبقى جنبهم كلمة سنتيمتر. يلا بينا نحل السؤال ده. A factor bulb 12 fitted in 8 hours. 12 fitted in 8 hours. Then the rate of the performance equal what؟ احنا قلنا الريت equal what؟ هنعمل ايه؟ الريت هنا هيبقى equal 12 fitted over كام؟ over 8 hours. والأنسر هيبقى جنبه كلمة فدان per hour. هنقول 12 divide 8 ونجيب الأنسر وهو ده هيبقى الريت بتاعنا اللي هو شغال بالبالف ده. فهنقول 12 divide 8 equal 1.5. طيب if the ratio between مينا's weight وأحمد's weight ومروان weight كده أنا بجيب الريشيو ما بين 3 مينا وأحمد ومروان صح كده؟ الريشيو ما بينهم 5 to 3 to 6. if the difference ده في كلمة different. طيب هو لو في 3 numbers أنا ما ينفعش أجيب ل 3 numbers different. لازم في واحد منهم أنا هقول لك تعمل الماينس لمين ومين. أنا بقول لك the difference between مينا وأحمد is 10. يبقى أنا بعمل ماينس لمين؟ لمينا وأحمد بس. 5 minus 3 equal to الديفرنس ما بينهم هو كاتب كام؟ 10. هنعرف نجيب الباقي. يبقى مينا هيبقى equal كام؟ 5 times 10 divide 2 وأحمد هيبقى 3 times 10 divide 2 ومروان هيبقى 6 times 10 divide 2. يلا نجيب الأنسر. هنا هيبقى 30 هنا هيبقى 25 وهنا هيبقى 50. أظن السؤال سهل وواضح. يلا بينا نحل آخر سؤال. طيب تعالوا نحل أسئلة على الباراليل. رسمة باراليلوجرام معانا. ده باراليلوجرام بيقول لي انجل 8 بكام؟ 80 والانجل دي صغيرة ب 33 واللاين ده AM لحد هنا ب 6.5. find the measure of angle ABD. انجل مين؟ ABD. يبقى هو عايز الانجل دي، عايز البارت من الانجل ده. طيب هو احنا مش عارفين ان الانجل A plus B دول consecutive angles their sum equal 180 صح ولا لا؟ عشان ناقصني البارت ده. يبقى انا هعمل ايه؟ احنا عارفين ان هم كلهم على بعض A و B ب 180. فاحنا نقول measure of angle A
BD equal 180 minus 80 plus 33 ونجيب. طيب هنا أنا عايز measure of angle، سؤال نمبر 2 عايز measure of angle ADC، يبقى عايز الانجل دي ايه كلها. طيب احنا عندنا ان برضو angle A plus D equal 180، مش ال A ب 80 يبقى angle D بكام؟ أي two angles على نفس اللاين اسمهم consecutive angle their sum equal 180. ده معناه ان angle D equal كام؟ 180 minus 80 عشان اجيب angle D معاها على نفس اللاين، فهقول equal 180 minus 80 equal 100 degree. طيب اللينس بتاع ال AC، السايد اللي اسمه AC الدياجونال دوت اللينس بتاعه كام؟ انا كاتبه على البورت ده 6.5 يبقى كمان ده زيه 6.5، يبقى اللاين كله equal 6.5 plus 6.5 equal 13 سنتيمتر. وبكده نكون خلصنا revision part 1. ما تنسوش تستنونا في part 2 واعملوا لايك وشير وسبسكرايب.